قال صلى الله عليه وسلم: جزوا الشوارب ووفروا اللحى، في رواية وأرخوا اللحى. لما قال جزوا الشوارب هذا فعل أمر، أنا أتكلم الآن فقهيا يعني شرع فقهي، وقال أرخوا وفروا هذا فعل أمر. فكلمة أرخوا وفروا جزوا أفعال الأمر هذه ما ضابطها؟ يختلف. ولهذا ترى الناس في شاربهم يعني الرجال يختلفون. نعم. فمنهم من مثلا درجة معينة، منهم من جزه جزا بالكامل، منهم من درجة مثلا 2 3، منهم من له سابلة كما كان لعمر رضي الله تعالى عنه، كان يعني يحركها إذا غضب، نقل هذا مالك رحمه الله في الموطأ عن عمر. فيختلفون مع أنهم اتفقنا على أنهم على الحديث يقول جزء. كذلك هي اللحى. والمعنى الذي أريد أن أصل إليه أنك في الشارب أنت منهي أن يظهر عاليا، ما دون ذلك يدخل فيه، يعني مثلا ما يصبح الشارب هذا مميز واضح. سنطبق الحديث إلى أي درجة الحديث سكت عنها. كذلك في اللحى قال أرخوا وفروا، فالمهم أن لا تحلق. إلى أي حد تعفى؟ الوجوه تختلف في تقبلها للحى. بعض العلماء يرى منع الأخذ منها، هذا قال به طائفة، وبعضهم يرى الأخذ على ما زاد من القبضة، هذا فعل ابن عمر رضي الله تعالى عنه، وابن عمر أحد رواة الحديث، فمعنى ذلك قطعا أن ابن عمر وهو من الصحابة المعمرين، معنى أنه بلغ 80 وأدرك الحجاج بن يوسف، فأدرك الصحابة كلهم وكانوا ينظرون ابن عمر وهو يأخذ من لحيته. فلو كان الصحابة يعني بعض الفضلاء يقول ابن عمر لوحده، هذا ليس كلام غير علمي غير منصف لابن عمر. ابن عمر لم يكن يعيش في كوكب آخر، كان يعيش بين الصحابة في المدينة وفي مكة. وفي الموطأ أنه ما حج ولا اعتمر إلا أخذ من شاربه ولحيته. فهو عندما كان يأخذ ابن عمر أنصح الخلق، يعني أكثر الناس قبولا للنصيحة. فلو كان الصحابة كما تقول أنت كلهم لا يأخذون إلا ابن عمر لنصحوه، ولو نصحوه لرجع. لكن لما رأينا أن ابن عمر يفعل هذا فهمنا أنه لم يكن الصحابة ينكرون عليه. إذن لم يفهم ابن عمر رضي الله تعالى عنه وهو أحد رواة الحديث من قول الله وسلم وفروا أن لا تأخذ منها بالكلية. فهم ابن عمر أن ما زاد من القبضة، هذا فهمه، نعم فهمه، لكن فهمه الأول أنه لا يمنع بالكلية. واضح. بعض العلماء قال إن المقصود أن لا تذهب أصولها، فتقول عنه ملتحن أو غير ملتحن. هذا درجات الفهم للحديث. الآن واضح الذي يحتمل هذه الثلاث. فمن حلقها لا يمكن أن تخرج حلقها مع قول عليه الصلاة والسلام وفروا اللحى، لأن الحلق يعارض التوفير. لكن التوفير إلى أي حد هذا يختلف. هذا من الناحية الفقهية المحضة.